ساندويتش بالكفته. اليوم الفت ديالنا مقرمشه من برا ورطبه من الداخل. لوح كلشي هاد المكونات خصهم يطحنوا: فلفله، بصله والدريسات ديال الثومه. جوج وريقات ديال النعناع. شعله الوان. نزيد الكفتة، زليفه ديال القزبر والمعدنوس، الملحة الكافيه، التوابل، صغيرة عامرة الكمون، هذه التحميره الحارة كتبقى اختيارية، نص معلقه صغيرة ديال القزبر اليابس، معلقه كبيرة عامرة ديال التحميره، ومعلقة صغيرة ديال البصل. ونعجنوا هاد المكونات، كنخليوها ترتاح تقريبا واحد 20 دقيقة، نص ساعة. نغطيو الكفتة، ندخلوها الثلاجة. البطاطا بغيت نقطعها بهذا، نقطعها باش تجي الشكل ديالها مسنن. شفتوا هذا الشكل؟ ديرها تسلق نص طيبة. نزيد لها واحد الدريس ديال الثومه والملحه، نزيد عليها شوية ديال زيت الزيتون، ونحطها في ال air fryer او في الفران طيب. غادي نسرحها هنايا في المقله، وهنا نهزو شي حاجة اللي نقدروا نقطعوا بها هكا ونشكلوها، نديروا ليها داك الزواق. غادي نسخن الفران على 200 درجه وندخلها طيب الوقت الكافي. ندير شوية ديال الزيتون، زيت الزيتون، ندير البصله هي الاولى طيح، نزيد عليها شوية ديال الملحة، نغطيها، دريس ديال الثومه او جوج، نزيدو الفلافل ومطيشه، ونزيد شوية ديال الملحة وشوية ديال البزار، نغطي ونخلي الكل يطيب الوقت الكافي. كيتشوب، مايونيز، جوج معالق كبار الحار، كتبقى اختيارية، ونخلطوا الكل. ديك الصلصه كتجي ساهله. ساندويتش يا سلام عليك طيب، او طيبين بحال الا طيبين مع الكفتة. ودابا هذيك الكفيته اجي لا باقي حتى ديك المريقه اش غادي دير ليها؟ بلاتي الله يرحم والديك. جي ترطيب تبا ما نشفاش. بارك الله. هي اللي تمرق بها الخبيز. كنمرقوا بها. انا وجدت لك التفصيل. ها هو. نشوف واه الساندويتش ديالنا. بسم الله. انتم الساندويتش.